بكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا النهار نلقاكم فيديو بخير وعلى خير وبصحه جيدة وبطول العمر ان شاء الله. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بغيت نشارك معكم نهاري. بديت معكم من الشرجم، شفتوا الطبيعة اللي حدانا، ودابا بديت نوجد الغدا ان شاء الله. ندير شوية بطاطا مقلية ودرت شوية الشرن كترقدتو بالليل والفلفله والدنجال. وهانتم معايا خواتاتي، قلت لكم درت بطاطا مقلية شوية والشرن رقدتو في الليل، وقطعت واحد الدنجاله حتى هي دوائر حتى هي غنقليها، وفلفله. ايوا راك عارفين الصيف ما الماكلة الثقيلة بحال المرقه وداكشي ما كتكالش بزاف. ايوا مرة الواحد يقلي، وحنا غاديين مع الوقت. كدايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هانتوما قليت رمية ديال البطاطا وغنزيد اللي بقى، وانتم معايا اللي درتها بارطاجيها معكم ان شاء الله. هنا ملي قليت بطاطا صافي طابت، درت دابا الدنجال حتى هو درتو في الدقيق والملحه بعد ما تسقطر، رقدتو اصلا في الملحة والماء، خليته حتى حيد منه ديك الماء ديالو الكحوله وصفيته، خليته يتسقطر مزيان في واحد الشبكة يتصفى. ودز دابا نقليه، كيجي ناشف وكيجي زوين ومقرمل، كيجي زوين الدنجال بحال هكا. هانتوما شوفوا، كل مرة نديروه زعلوك، مرة نقليوه. حنا غاديين حيت القلي تيقول مدير، وحنا مرة في الشهر ولا مرة في شهرين عاد كنقليو. هانتوما خواتاتي دابا درت نقلي الحوت الشرن. انا كاع ما كناكل الحوت، غير خويا وولد اختي كياكلوه تيعجبهم، وقليت ليهم هما الشرن كيعجبهم. قالك هو مرقداه في الثومه والعطريه ديال الحوت والحامض، كيجي زوين. بديت الترقيده ما ديريش على القزبر، غير الثومه والعطريه والحامض صافي، وكنخليه مرقد كيجي زوين صراحة وبنين. ما كلتوش. انا اختي عصرت الليمون، ملي عصرتو شديت واحد 3 خيزوات طحنته في المولينيكس، وغنديرو يبرد في الثلاجة حتى نكملوا الغدا ديالنا ان شاء الله. نبغيو نحطوه بارد، طحنته في المولينيكس، عصرت الليمون بوحدو عاد درت خيزو طحنته. انا اختي دايرة الباربه ومطيشه والبصله، غندير عليها عصير اش من عصير الخل ديال الحامض والملحه، درت الملحة والزيت ونحطها في الطبيصلات. هذا هو غدانا خواتاتي، الحمد لله. اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. كيجي غدا خفيف وزوين صيفي. وهذا الشلاضه كتجي منعشه زوينة. نجيب العصير حتى هو. هانتوما العصير خاتر، خص نراجعو مزيان هذا باش نخلط يتخلط الماء. دابا عاد طلق شوية، جا واحد العصير زوين، راك عارفين الليمون بلا سكر، الليمون وخيزو. وهذا هو غدانا، وبصحتكم راحتكم حتى نتوما غداكم. خبز عاجناه وفلفله ودنجال والحوت الشرن. جا واحد الغدا زوين وخفيف صيفي بامتياز. انا كنشارك معكم اخواتاتي خوتي، كنشارك معكم داكشي اللي كنديرو في نهاري، كنشاركو معكم هذاك الشيء اللي كنديرو، ما كنزيد عليه ما كنقص عليه، كنشاركو معكم. واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال، وبصحتكم وراحتكم تتم غداكم، وخليت لكم الراحة والسلامة عليكم مع تتمة الفيديو، ويسهل عليكم. وهنا رجعت معكم اخواتاتي بعد ما ودعتكم هذاك الغداء ديال نهار الخميس الحوت وداكشي، واليوم الجمعة قلت ندير شوية الصفة ديال الروز، قلت نشاركها معكم، دخلتها لكم حتى هي في هذا الفيديو. خديت واحد الزلافه ديال الروز، داك الروز الصفر غسلته مزيان، ضروري نغسلو مزيان باش نحيد منه النشا ديالو. غسلته جوج مرات ولا ثلاثة غسلته، جات واحد الصفة ما نقولش لكم عليها، وقلت نصورها معكم ودخلتها لكم في فيديو واحد مع غدا ديال نهار الخميس درت الحوت، واليوم الجمعة درت الصفة ديال الروز، تشاهيتها انا وخويا قلنا نديروها وقلت نشاركها معكم. جات واحد الصفة ديال الروز ما نقولش لكم بنينه وزوينه صراحة. بعد ما غسلت الروز دابا غنديرو في كوكوط زلافه ديال الروز، غندير عليها جوج زليف ديال الماء، ما تخافوا منه لا تعجل لا والو. ديروا الروز الصفر ولا ديروا glacé، ديروا داك بسماتي، عويد ديال القرفه، درت شوية الملحة، غندير ماء الزهر، اللي ما عندكمش ماء الزهر ديروا sachet ديال ماء الزهر، كيعطي واحد المذاق زوين، وشوية الزيت. صافي غنحركو مزيان، نشعلوا عليه البوطه. بعد ما تبدا تصفر لينا صافي كنقصوا من البوطه حتى للحد. انا دابا غنحلها، غنلقى فيها باقا شوية، غنردها شوية، ما كملتش، انا قلت لكم 15 دقيقة، باقا ما وصلتش 15 دقيقة رجعت حليتها. دابا غنصافي غنرجعها شوية تكمل 15 دقيقة ونحلها معاكم ان شاء الله تشوفوها كي جات. جات السفه زوينة الصراحة ديال الروز. هانتوما دابا غنحلها صافي، هانتوما شوفوا فرك راسو، شوف كي داير. حيد هذا العود القرفه، غندير له واحد شوية الزبدة وجوج معالق ديال السكر، جات هي هذيك في الحلاوة. وندير جوج معلقه وشوية ديال الزبدة، ونخليها تمايا حتى تذوب راسها الزبدة، نحركها شوية ونخليه تيذوب راسو الزبدة، تذوب راسها، ما حرقت ما والو. جات زوينة، جات زوينة الصفة ديال الروز، جات زوينة. صافي تتلاقاو ان شاء الله ملي نبغي نحطها. انتم اخواتاتي حطيتها في طبسي، راه مناش راه طابت ليا مع 12:30، راه ما تغدينا حتى قربت الجوج، خليتها بقات تشوفي كي جات زوينة ومعلكه، ما نقولش لكم واحد المذاق فيها، داك الماء الزهر كيعطي مذاق زوين. درت لها السكر glacé وشوية كاوكاو مطحون مخلط مع شوية اللوز، رشيتها الفوق عشوائي عادي، ماشي عادي، الزواق اللي بغيتو ديروه، عندكم الاختيار ديروا اللي بغيتو، ولكن جات واحد اهم انها بنينه وزوينه، مبقاتش في الديكور، انه بنينه المذاق بنينه وزوينه. الصفة ديال الروز كتجي فنه الصراحة، عجباتني، وبالصحه والراحة.